اللهم إني أسألك بأني أشهد أنك أنت الله لا إله إلا أنت أحد صمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. اللهم إني أسألك بأني أشهد أنك أنت الله الذي لا إله إلا أنت أحد صمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. اللهم إني أسألك بأني أشهد أنك أنت الله الذي لا إله إلا أنت أحد صمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. اللهم أذهب الناس رب الناس ويشف أنت الشافي لا شفاء إلا شفاؤك شفاء لا يغادر صغيرا لا يغادر سقامنا سقاما. أذهب الناس رب الناس ويشف أنت الشافي لا شفاء إلا شفاؤك شفاء لا يغادر سقامنا سقاما. اللهم أذهب الناس رب الناس ويشف أنت الشافي لا شفاء إلا شفاؤك شفاء لا يغادر سقاما. أذهب الناس رب الناس رب الناس ويشف أنت الشافي لا شفاء إلا شفاؤك شفاء لا يغادر سقامنا سقاما. اللهم أذهب الناس رب الناس ويشف أنت الشافي لا شفاء إلا شفاؤك شفاء لا يغادر سقاما. أذهب الناس رب الناس ويشفي أنت الشافي لا شفاء إلا شفاؤك شفاء لا يغادر سقامنا. أذهب الناس رب الناس ويشف أنت الشافي لا شفاء إلا شفاؤك شفاء لا يغادر سقامنا. الله أذهب الناس رب الناس ويشف أنت الشافي لا شفاء إلا شفاؤك شفاء لا يغادر سقاما. أذهب الناس رب الناس ويشف أنت الشافي لا شفاء إلا شفاؤك شفاء لا يغادر سقامنا. أسأل الله العظيم رب العرش العظيم أن يشفيك. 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 اللهم بارك عليه وأذهب عنهم حر العين وبردها ووصفها ووصبها. اللهم بارك عليه وأذهب عنه حر العين وبردها ووصبها. اللهم بارك عليه وذهب عنه حر العين وبردها وصبها ووصبها. اللهم اخرج كل عين وحسد. اللهم اصرف كل داء من الروح والحسد. اللهم اخرج كل عين وحسد. اللهم اصرف كل داء من الروح وحسد. اللهم اخرج كل عين وحاسد. اللهم اصرف كل داء من الروح وحسد. اللهم اخرج كل عين